السلام عليكم أعزائي المتتبعين، ومع درس جديد في سلسلة لفيجور دو ستيل. وهذه المرة سوف نتكلم عن مثال لفيجور دو ستيل اسمها لا ميتافور فيلي. فقد رأينا في فيديو سابق درسا حول لا ميتافور، ولكن هذه المرة سوف يكون هذا الفيديو تتمة للفيديو السابق. سوف يعطي مثالا من خلال هذا الفيديو أعزائي المتتبعين ستكونون قادرين إن شاء الله على التعرف وتحديد une métaphore filée. À partir de cette vidéo, chers téléspectateurs, vous serez capable de reconnaître et identifier une métaphore filée. Je vais vous lire d'abord le passage et l'expliquer, et après on passe à l'explication de la métaphore filée. Donc, le passage, c'est une partie de réplique ديال Créon face à Antigone, باش كان كيحاول يقنعها على تراجع البروجي ديالها اللي هو l'enterrement de son frère. عندنا لا ريبليك كتبدا بواحد لا ديداسكالي وكتقول لنا بانه راه كريون كان شد أنتيغون وتيحاول يرجعها وتيحركها بواحد القوه وتيهضر معها. Mais bon Dieu, essaye de comprendre une minute, toi aussi petite idiote. هنا كيطلب منها انها تفهمو وتا لو ريجستر دو لونغ ديالو نزل من كورون هبط الفاميليي. ملي تيقول لك بيتيت ايديوت، هنا ايديوت خداها من لو لونغاج فاميلي، حتى لو ريجستر دو لونغ هبط عنده هنايا، لان فريمون هنا بدا كيفقد بروده الدم ديالو. il commence à perdre son froid. J'ai bien essayé de te comprendre moi, il faut pourtant qu'il y en ait qui disent oui. هنا تيقول لها انا حاولت نفهمك انت خصك تفهميني. il faut pourtant qu'il y en ait qui disent oui، خاص يكونوا الناس اللي تيقولوا oui. il faut pourtant qu'il y en ait qui mènent la barque، وخاص اللي يسوقوا هذيك لا بارك، يعني القارب او عفوا القارب، يعني داك الباطو خاص اللي يسوقوا، يعني خصو واحد الشاف ديالو اللي يسوقوا للبر الامان. cela prend l'eau de toutes parts. تقول راه هاد لا بارك، هاد الباطو هذا، هاد السفينه راه كيدخل ليها الماء من جميع الجوانب. سي بلان دو كريم دو بيتيز دو ميزير، عامره بالكريم، بالجرائم، بلي بيتيز يعني بالبساله وبالميزير، بالبؤس ايتترا. اي لو غوفرناي اي لا كي بالوت. لو غوفرناي هو هذيك واحد ديسبوزيتيف، واحد لو تروك تيكون في اللور ديال الباخره، هو اللي تيخلينا نتحكموا فيها. داكور، كتكون في الاخر نقدروا واحد لا باغ سيتوي à l'arrière d'un bateau qui permet de le diriger، تيخلينا نوجهوه في الاتجاه اللي بغينا. ولكن هذاك لو غوفرناي حسب كريون، لو غوفرناي اي لا كي بالوت. لو فيرب بالوتي ça veut dire il agit، كيتحرك، يعني مادام كيتحرك وكيلعب يعني ما كاينش شي يد اللي شاداه باش تحرك هذاك الباطو في الاتجاه ديال البر الامان. دونك نحاولوا نفهموا هذه. تيقول لك راه لو غوفرناي اي لا، هو هنا كاين لو غوفرناي، يعني ديك اداه الحكم كاينه اللي كنتحكموا بها باش نسيروا الباطو فين بغينا كاينه، ولكن راه البالوت يعني الاجيت يتحرك ولم يجد يدا او من يحكمه باش يتحكم في الباطو. وكيزيدو كيقول ليكيباج نو فو بلو ريان فير، وحتى ليكيباج ما بغى يدير والو. ليكيباج هما هادوك الناس اللي تيكونوا في وسط الباطو وتيخدموا في وسط الباطو، نقدروا نسميهم لي ماغان الا كان باطو، وحتى في الطائرات نقدروا نقولوا ليكيباج يعني هذاك الربان والمساعدين ديالو وداك لي هوتيس، دوك مضيفات. ولا كان في البحر تيكون هذاك سميتو الكوموندون ديال الباطو والبحاره اللي معاه، يعني كاع دوك الناس اللي داخل في وسط داك الباطو. Donc l'équipage ne veut plus rien faire، ما بغي يدير والو هذاك l'équipage. Il ne pense qu'à piller la cale et les officiers sont déjà en train de se construire un petit radeau confortable. وتيقول لنا حتى هذا l'équipage ما كيفكر غير في راسو، وفاش كيفكر غير يشفر بيي هذاك لا كال واحد لوندغوا دون لو باطو تيكون في لو فون دو باطو اللي فيه كنديروا لي مارشانديز. الا كان عندنا واحد الباطو وفيه السلعه تنقلوا به السلعه، ولا كنصيدوا فيه الحوت، كنجمعوا هذيك السلعه ولا هذاك الحوت وكنديروه في الكال. داكوغ، كنديروه في لاكال. قلنا واحد المكان تيكون غالبا في العمق ديال الباطو، فيه كنحطوا السلعه ولا اي حاجه كنخزنوها فيه.
دونك تيقول لك هاد ليكيباج الهم ديالو شنو هو انه يسرق هذاك الشيء اللي في لاكال. وتيزيد كريون تيقول لك les officiers sont déjà en train de se construire un petit radeau confortable. وهذوك لي زوفيسيي يعني دوك اللي عندهم مرتبه عليا في الباطو اشنو كيديروا؟ تيفكروا حتى هما غير في الصنع ديال واحد لي غادو هما هذوك الباطوات ديال الانقاذ. تيفكروا في هذوك الباطوات الانقاذ باش منين يغرق الباطو هما ينجاو ويركبوا في هذوك لي باطو في غادو اللي هما كونفورطابل مريحين ومصايبينهم ومقادنهم لراسهم. تيفكروا غير في راسهم باش يمنعوهما ويوصلوا لبر الامان. غيان كو بور او. يعني هاد الغادو اللي كيصايبوا باش يمنعوه تيصايبوا غير لراسهم بوحدهم. تيفكروا غير في راسهم. داكوغ. وغيديو معاهم افيك او توت لا بروفيزيون كاع هذيك الماؤونه اللي كاينه من ديال الماء لو دوس. كاين لو دوس هو الماء الحلو. يعني في الباطو تيكون تيهزوا معاهم الماء الحلو باش الا جاو من العطش يشربوا، حيت ميمكنش يشربوا الماء ديال البحر حيت مالح. دونك هذوك لي زوفيسي تيفكروا في راسهم غيصايبوا هذوك لي باطو الصغيورين ويكونوا كونفورطابل، وملي يساليو غيديو معاهم هذيك لا بروفيزيون ديال الماء الحلو، واللي غيبقى تما غيغرق ويموت في البحر. Il dit rien que pour eux avec toute la provision d'eau douce pour tirer au moins leur os de là. D'accord, leur pardon هنا او حيت os في البلوريال ما كتنطقش لو اس. leurs os de là باش يسلكوا عظامهم، يعني يسلكوا بنفسهم البر الامان. et le mât craque. شنو تيقول لنا كريون؟ كيزيد تيقول لك لو ما هو هذاك العمود اللي تيكون في وسط الباطو اللي الباطو اي لو فون سيفل. داكور. والريح كيصوت بزاف. اي لي فوال فون سو ديشيري. وهذيك لي فوال هذوك الاشرعه بدات كتشرق. داكور. اي توت سي بروت فون كروفي tout ensemble. وكل شيء غادي يغرق في البحر parce qu'il ne pense qu'à leur peau. علاش؟ حيت كل واحد فيهم تيفكر غير في راسو، غير في الجلد ديالو، يعني كيفكر غير في راسو. à leur précieuse peau et à leur petite affaire. كله كيفكر غير في لافير ديالو، يعني في المشغله ديالو، يعني في الهم ديالو، يعني في المصلحه ديالو. داكوغ. دونك هنا نحبس واحد هنايا لان هنا كافي الشرح باش نرجعوا نشرحوا شنو هي الميتافور. دونك سمعوني مزيان نتوما كتقراو هذا الباساج هذا وسمعوا شنو كنقول انا باش تاخذ واحد الفكره على كريون شنو قال وكيفاش كيتصور الامور. وما تنساوش ان كريون ديما تيهضر على الباطو اللي غادي يغرق. قبل ما نبداو الشرح ديال لا ميتافور فيلي كنقول لكم راه لا لوسون ديال لا ميتافور اللي حطيت لكم راها مهمه باش نفهموا اكثر لا ميتافور فيلي، حيت هي كتبقى نوع من ميتافور فيلي. اذا فالمرجو منكم ترجعوا للفيديو ديال الدرس ديال لا ميتافور عاد تسمعوا لهاد لا فيديو هذه باش يسهل عليكم الفهم. ممكن تفهموا بدون الرجوع الى الفيديو، ولكن يستحسن الرجوع إلى الفيديو. Il vaut mieux revenir à la vidéo concernant la leçon de la métaphore pour bien comprendre la leçon de cette vidéo. Donc, si vous voulez revenir à la vidéo concernant la leçon de la métaphore en général, vous allez trouver le lien dans la description. إذا إلا بغيتو ترجعوا للدرس ديال لا ميتافور بصفة عامة غادي تلقاو الرابط في صندوق الوصف. اسمعوني مزيان، شنو هي لا ميتافور فيلي؟ لا ميتافور فيلي كتكون واحد لا ميتافور كتبدا في الاول. داكوغ. نسميوها ا. كنلقاوها في البدايه ديال لا فراز واحد لا ميتافور، سوا يكون فيها لو كومباري مذكور ولا ما مذكورش ما تيهمش، ولكن كاينه اون ميتافور. وكنلقاو واحد الفيرغول ومن موراها واحد الميتافور ثانيه. داكوغ. ميتافور ثانيه اللي عندها علاقه بالميتافور الاولى، فهذا في نفس السياق ديالها. وكنزيدوا عاوتاني شويه كنلقاو ميتافور ثالثه، وهذيك الميتافور الثالثه عندها علاقه بالميتافور الثانيه والاولى. وعاوتاني كنلقاو واحد الفيرغول ونلقاو واحد الميتافور عاوتاني رابعه، وهذيك الميتافور الرابعه عندها علاقه بالموضوع ديال الميتافور الاولى. وحنا غادي كنلقاو ميتافور خامسه، وهذيك الميتافور الخامسه عندها علاقه مع الميتافور الاولى اللي هي ا. داكوغ. وحنا غادي 6 7 ما عرفتش شحال نقدروا نلقاو على حسب لوتور شحال غادي يكتب من ميتافور في هذيك الهضره ديالو.
سي كلير. دونك لا ميتافور فيلي كتكون بحال واحد لاشين، بحال واحد السلسله من ميتافور، ولكن الشرط الوحيد باش يكونوا دي ميتافور فيلي خصهم يكون عندهم علاقه بعضياتهم، وهاد العلاقه فين كتجلى هما انهم تيكونوا كينتميو غالبا لنفس المعجم. ils appartiennent au même champ lexical. Autrement dit, ils concernent la même idée, ils traitent la même idée. بتعبير آخر، هاد لي ميتافور تيكونوا كاملين تنصبوا في نفس الموضوع، ويستعملون كلمات لها علاقة بنفس الحقل المعجمي. داكوغ. دونك نتمنى تكونوا فهمتوا هاد الشرح هذا. دابا غندوز لكم الشرح ديال ليكزامبل اللي عطيتكم، ونشوفوا فين هي لا ميتافور فيلي في هاد لو باساج. Donc, on a un crayon qui dit « Mais bon Dieu, essaye de comprendre une minute toi aussi, petite idiote. J'ai bien essayé de te comprendre, moi. » Donc, هنا crayon كيقول للأنتيغون خصك تفهميني كيف ما أنا حاولت نفهمك. Il faut pourtant qu'il y en ait qui disent oui. خاص نلقاو اللي يقول oui، اللي يقول نعم، يطيع. Il faut pourtant qu'il y en ait qui mène la barque. راه خاص اللي يسوق هذاك الباطو. هنا هاد الباطو شمن باطو؟ واش كريون كيسوق الباطوات؟ اش كيسوق كريون؟ كريون c'est un roi de quel pays? C'est un roi de quelle région? C'est un roi de Thèbes. هو ملك تاب. وهنا ملي تيقول خاص اللي يسوق الباطو بمعنى خاص اللي يحكم تاب. سطروا على هذه، هي أول métaphore. Il compare Thèbes à une barque sans utiliser un moyen de comparaison. يقارن تاب، طيبة يقارن تاب باش بالباطو، بالسفينة. هي أول مقارنة بدون استعمال أداة مقارنة، فهذه هي ميتافور. دونك هذه ميتافور أ، عقلوا عليها رقم 1. نكملوا. Cela prend l'eau de toutes parts. تيقول لا راه cela كترجع على لا بارك، يعني تاب راه كيدخل، يعني داك السفينة كيدخل ليها الماء من جميع الجوانب. وقلنا الماء كيشكل خطر اكيد على الباخره. دونك الا حيدنا الباخره ودرنا في بلاصتها تاب، فالماء تيولي هو الاخطار اللي كتهدد تاب، منها المجاعه والبؤس والحروب والى غير ذلك. اذا فهنا ملي تيقول لك cela prend l'eau de toutes parts، فلو هو لا مناس، هو التهديد. اذا هنا بعد ما يقول لك cela prend، بعد ما يقول لك راه تاب الي مناسي بار، لا قال لك cela prend de l'eau ou prend l'eau de toutes parts، يعني عوض المناس التهديد باش بالماء، حيت فعلا الماء هو تهديد للباخره، حيت لا دخل الماء الباخره تسرب ليها الماء غادا تغرق. اذا فهو تهديد. اذا هنا الماء هي مقارنة بدون استعمال أداة مقارنة. لاش؟ للتهديد. ها هي لا ميتافور بي. Cela prend de l'eau de toutes parts. C'est plein de crimes, de bêtises, de misère. Donc اللي دخل الماء غيولي عندنا، يعني دخل التهديد غيولي الكريم، الجرائم، غتولي الفوضى، وغيولي البؤس، وثلاثة النقاط يعني إلى آخره من التهديدات. وكيكمل هذه عقلوا دابا عندنا دو ميتافور. ميتافور الاولى لا بارك، ميتافور الثانيه هي لو. اي لو غوفرناي لا كي بالوت. وكيف ما سبق وشرحت لكم، لو غوفرناي سي ان ديسبوزيتيف كي ديريج لو باطو. هي واحد الاداه اللي كتحكم في الباطو وكتحكم في الاتجاهات ديال لو نافير. دونك هنا بما انه هاد الاداه هذه هي اللي كتحكم في لو باطو، فشكون اللي كيتحكم في تاب؟ بيان سور هو لو روا. دونك هنا نقدروا نقولوا il y a une métaphore ما بين entre le trône et le gouvernail. يعني هنا شبه لنا
هذاك لو غوفيرناي أداة التحكم ديال الباطو بالعرش، أي بالحكم ديال الملك اللي كيتحكم في المسار ديال تيب. دونك هنا عندنا اون تروازيام ميتافور qui compare le trône au gouvernail. L'équipage ne veut plus rien faire. L'équipage قلنا كاع دوك الناس اللي كاينين في الباخره في السفينه كلهم، من ناس مهمين وناس متوسطين وناس عاديين، يعني بجميع الرتب ديالهم في السفينه، لي زوفيسيي ولا لي غارد ولا حتى الناس العاديين. اذا فهنا ليكيباج هو المجتمع كامل، هو ليكيباج هو المجتمع، هو لو بوبل، بغينا نقولوا هو عام، هو الشعب، هو الشعب. اذا هنا عندي مقارنه ديال ليكيباج مع الشعب. تيب هي السفينة وليكيباج هو الشعب، لو بوب. إذن هذه لا ميتافور الرابعة، سي لا كاتريام ميتافور. إذن بلا ما نكملو حتى الأخير فالمعنى وضح لنا وبان، هو أن لا ميتافور فيلي باينة وواضحة في هاد ليكزومبل اللي كنت كنشرح لكم. انطلاقا من هاد ليكزومبل اللي درنا، فلا ميتافور فيلي كتبدا في الاول بون ميتافور العاديه، و ابري كيجي من موراها اون دوزيام ميتافور، اون تروازيام ميتافور، و كاتريام ميتافور، اي انسي دو سويت، بشرط يكونوا عندهم او تستعملوا كلمات تنتمي لنفس الحقل المعجمي. اذا فاش كريون شبه الى في اون ميتافور ديال لا بارك اللي هو تشبيه التيب. il a utilisé aussi une deuxième métaphore de l'eau هنا اللي كيقصد به les menaces التهديدات. و après il a utilisé une troisième métaphore اللي هي لا ميتافور ديال لو gouvernail اللي كيقصد به الحكم او العرش. و après il a utilisé une quatrième métaphore اللي هي l'équipage اللي كيقصد به هنايا لو بوبل الشعب ديال تيب، الى اخره، الى اخر لا ريبليك دو كريون. اذا واش الكلمات المستعمله في هاد لي ميتافور تنتميو لنفس لو شون ليكسيكال؟ غنشوفوا عندنا لا بارك فهي كتنتمي لو شون ليكسيكال دو لا مارين. عندنا لو ميم شوز. عندنا لو غوفرناي حتى هو كينتمي لو شون ليكسيكال دو لا مارين. عندنا ليكيباج اوسي سي il fait partie de la marine et ainsi de suite. إلا هبطنا لتحت راه غنلقاو عندنا le mât, on va trouver le voile et autre chose. دونك فعلا هاد لي ميتافور كاملين اللي عندنا متابعين ومتسلسلين كيستعملوا نفس لو شون ليكسيكال وكيهضروا وتيقصدوا نفس التوجه ونفس الفكرة، وبالتالي فاحنا هنا عندنا une métaphore filée. Et maintenant, on passe à la définition de la métaphore filée. نعطي تعريفا للا métaphore filée. La métaphore filée est constituée d'une suite de métaphores sur le même thème, en utilisant un vocabulaire appartenant au même champ lexical. La métaphore filée هي متتالية من la métaphore التي تتكلم في نفس الموضوع أو عن نفس الفكرة باستعمال كلمات تنتمي لنفس الحقل المعجمي. أعزائي المتتبعين، الحصة ديالنا انتهت. ما تنساوش تابوناو وتاكتيفيو الجرس باش يوصلكم أي درس جديد. Chers téléspectateurs, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la cloche pour recevoir les nouvelles leçons. Au revoir.